هيجي عنده بيت قوي على اسد عبره وتطير ايش كثر عبرات النوايب من تصيب الغير. عبرات. السفينة اول شباب شلون عبرت اخير الشيب تشله بالثنيه. الله. قلت له انا ابو عبرهن النوايب درس للعاقل عبرهن عجز كل من يريد يسد. عبرهن. بسيط السفن بالدنيا عبرهن لكن بالاخرة يكلف عليه. الله الله. فيقول نحد بسيوفنا وبايج حداها وغلب الطير المبرقع. حداها. الله. البل غير حاديها حداها حقود ويطلب الثارات بي. الله. طبعا هذا رد عليه قاطع المبارك. البايج ما يفيد الشرخ والحاد الى تفصال نوم القبر. الحاد. اسف نسل الاسود البوم والحاد مسكنها الخراب وتجن هي. الله. الحج وارد العيال ايش رايك بالاخذ قلب وفر بي؟ واشوفه على الجمر حطه. وفر بي. ليش الاضحك بوجهه وفر بي يحط من الظهر طعنات بي. الله. جميل جدا.